السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم معايا على قناتكم أم حكيم للطبخ والحلويات. اليوم راح نديرو مع بعض كغاتا سهل وسريع التحضير، اقتصادي، ما فيش اللحوم، لكن صدقوني راح يجيكم بنين. هخليكم المقادير في صندوق الوصف، تفضلوا تشوفوا معي المقادير وطريقة التحضير. نبدأ بسم الله على بركة الله. عندنا 3 حبات كوسة اللي هي القرعة، و3 حبات بطاطا. عندنا الملح، زنجبيل، راس الحانوت، الكمون. تفضلوا تشوفوا معايا طريقه تحضير الكغاتة. نبداو بسم الله على بركه الله. خديت ريسيبيون بديت نقطع في الكوسه، قطعت القرعه، بعدها قطعت البطاطا، قطعهم دوائر وحاولي تقطعيهم نفس السمك باه يطيبوا لك طياب واحد، ما يكونوش خشن بزاف وما يكونوش رقاق كيما البطاطا اللي نقلوها. بعد ما قطعت البطاطا والقرعه هنضيف عليهم التوابل اللي كنا ذكرناها: الملح، زنجبيل، راس الحانوت، الكمون. تقدري تضيفي فلفل اسود وتضيفي الزعتر، لا درتو فيها الزعتر ديال الكغاتا راح تجيكم بنينه، تجي هايله. ندير عليها 3 ملاعق زيت، كما راكم تشوفوا ما كثرناش الزيت، يعني تقدري هذه الكغاتا تستعمليها للريجيم، ماشي ما فيهاش دهون بزاف وتجي خفيفه ما تجيش ثقيله. ما راح نقلو ما والو، سريعه في التحضير تاعها وتجي طعم ما شاء الله. نحرك كل شيء مع بعض حتى نحس هذوك التوابل دخلوا لي في الخضار والزيت غلف لي كامل الخضره. نجيب الملاح يدخل للفرن، ما ندهنوش، انا دايرين الزيت في الخضار. نفرغ الخضره في المول، ندخلها للفرن على درجه حراره متوسطه، نشعلها من تحت. كي نحس الخضار تاعي دخلوا طياب نعاود نشعلها من الفوق، تحمر وتعطينا تحميره شابه وطعم بنين للكغاتا تاعنا. ما نقدرش نقول لكم شحال تبقى لكم في الفرن، كل وحده والفرن تاعها، من 25 دقيقه بالتقريب حتى 30 دقيقه. البطاطا ما تاخذش وقت طويل في الطياب كيما القرعه ثاني ما تاخذش وقت طويل. تفضلوا تشوفوا معايا طريقه تحضير الصوص. نبداو بسم الله على بركه الله. عندي 2 حبات طوماطيش بعد ما كنت طحنتهم، علبه بتي سويس، جبن مبشور. نضيف رشه ملح للطوماطيش باه ما تجيش صامته، وما نكثروش الملح، الجبنه ومالح. نضيف عليهم رشه راس الحانوت، نحرك كل شيء مع بعض ونفرغ عليهم علبه بتي سويس. بتي سويس اللي هنا تعطينا الطعم للصوص وللخضار، يعني تعطينا طعم شباب واللون، تبدلنا لون الطوماطيش، تعطيك الطعم ولون شباب للكغاتا تاعنا. نفرغ علبه بتي سويس ونضيف عليها حوالي ملعقتين جبن مبشور، نحرك كل شيء مع بعض ونحط الصوص بجيه. تشوفوا معايا الخضار بعد ما خرجته من الفرن. الخضار كي خرجته من الفرن درت فيه الموس، كيما راكم تشوفوا الخضار جاني طايب، بطاطا طايبه والقرعه طايبه، وخضار لي لون شباب من الفوق وتحميره شابه، يعني بلا ما نقلو البطاطا ونقلو القرعه وتجينا تكم والكغاتا تاعنا يجي يكم. نفرغ عليه الصوص من الفوق حتى نغطي كامل الخضره، نمشيها بالملعقه ونغطي الخضره تاعي تماما. نجيب جبن مبشور نحطه من الفوق، نغطي به كامل هذيك الصوص اللي درناها وندخله للفرن. كي تدخلوه للفرن ما تشعلوش غير من الفوق، شعلوه من الفوق ومن التحت. الصوص راح تهبط للخضره من التحت وراح تشرب الخضره الصوص، يعني لازم نشعلو لها من التحت. هذا الكغاتي ما يجيكمش ناشف، يجيكم شويه فيه لاصوص للناس اللي ما تحبش الكغاتي ناشفه. ندخلو للفرن، نشعلو من التحت ومن الفوق، خليه يتكغاتينا ويتشرب لي الخضره من هذاك الصوص والفخوماج. نخرجو، شوفوا البنات اللي هنا بعد ما خرجتو كيفاه يجي شباب، يجي المنظر تاعو رائع، وصدقوني الطعم تاعو بنين، بلا لحوم بلا حتى حاجه، يعني اقتصادي ورائع، يصلح للريجيم، يصلح حتى الدراري اللي ما ياكلولكش القرعه صدقيني راح ياكلوها بهذه الطريقه. حنقسم لك لهنا باش تشوفيها كيفاه جات، ترفديها بسهوله ويبقى الكغاتا تاعك ماهوش ناشف، فيه شويه مرقه شويه صوص. اللي ما يحبوش الصوص يقدروا يزيدوا ينشفوه اكثر. شوفوا لهنا كيفاه جات الخضره، تجي متشربه الصوص وتجي متشربه من التسويس من الفرomاج من الصوص، تجي ما شاء الله تجي رائعه. اذا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تبارطاجيو حتى تعم الفائده. اللي ما اشتركش في القناه يشترك في القناه وفعل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.